السلام عليكم محبي سوق السيارات في الجزائر. مرحبا بكم في فيديو جديد لأسعار السيارات في الجزائر. لكن يبدو أن الركود قد طغى على السوق الجزائري لأسعار السيارات في الفيسبوك أو عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي. ركود في أسعار السيارات. يبدو أن الأسعار في انهيار، وذلك بسبب فتح استيراد السيارات. ويبدو أن الأسعار لا يوجد من هو يقوم بمساومة السيارات، لكن يجب انتظار استيراد السيارات لمعرفة أسعار السيارات الحقيقية لسنة 2020. وننتقل بكم إلى أول سيارة في الفيديو. عندنا خوتي هذه السيارة بيكانتو حمراء اللون، سنة 2005. سيارة نظيفة ماشية 220 ألف. العوادة زيرو. أروض ما شاء الله. موتور ما يسخن ما ينقص. الزيت فيها خبش في الباب، فيها خبش في الباب أريال. السومة ما طاولوش. رقم لها 06 63 28 32 33. هذه راها بالنسبة لي البنات اللي حابين يشرو سيارات حمر. هاو جديد خوتي. عندنا هذه سيارة إيبيزا فولي سنة 2013. ربي يبارك. ماشية 132 ألف. فيها لا المعاود وبارشو كارير. مولها راهو يقول عطاوني 86 مليون. رقم لها 05 52 72 80 78. بيضاء اللون. عندنا هذه سيارة ليون سنة 2014. نظيفة ياسر. زيرو عوادة زيرو بنتورا. ماشية 145 ألف. السومة ما طولوش خوتي. رقم لها 05 53 48 39 01. عندنا هذه سيارة بولو ماتش سنة 2012. ماشية 117 ألف. سيارة ما شاء الله ما فيهاش معاود ما فيهاش بنتورا. السومة ما طولوش خوتي. رقم لها 07 73 92 83 68. عندنا هذه السيارة سيمبل سنة 2010. لا توت سيرغاز بمحرك 1.4. زيرو بنتورا زيرو فروا زيرو رتوش. ماشية 270 ألف. سومة ما طولوش. رقم لها 07 38 36 27 68. اللي مهتم يتصل بصاحب. عندنا هذه السيارة 207 سنة 2012. بيضاء اللون. ماشية 165 ألف. فيها كابو بولال بمحرك 1.4 سامبل. السومة ما طولوش خوتي. رقم لها 05 53 07 13 93. عندنا هذه السيارة 300 بيضاء اللون سنة 2013. إيسونس لاتوت. فيها راكور صبيغة في الباب وشوية فروة فلال وبارشوك. موتور ماشي 300 ألف. معاود دورجين. الله يبارك. ما تنقص الزيت ما تسخن. روح وين تحب. مولاها راهو يبيع ولا يبرز. رقم الهاتف 06 61 89 37
42. عندنا هذه السيارة شيفرولي سنة 2007، الكولور نتاعها جري افيو، لا موتور جديد، كلش مليح ينوض. عطاولو 66 مليون، ماشي حوالي 513 ألف. رقم الهاتف 06 63 85 09 61. عندنا هذه سيارة افيو سنة 2013، المكان نتاعها أنبواقي، فيه زوج بيبان كوتي شيفور وباتاكس معاودين سبيغا لاتوت سير غاز سنة 2019، ماشي 318 ألف. هذه السيارة ما شاء الله خاوتي، السومة معطاولو 81 مليون. عندنا هذه السيارة 208 سنة 2014، بيضاء اللون، ماشي 140 كيلومتر، 140 ألف كيلومتر، ولا راهو يبيع ولا يبرز، بكونغو سنة 2015. السيارة ما شاء الله ما فيهاش لوادة، ما فيهاش بنتورة، السومة ما عطاولوش غاوتي. عندنا هذه السيارة سيمبل سنة 2015، بيضاء اللون، ماشي 140 ألف، ما فيهاش عوادة، مجمولة، فيها الغاز، بمحرك 1.2، رقم مولاها 06 66 41 25 09. السومة ما عطاولوش خاوتي. عندنا هذه السيارة إيبيزا سنة 2012، ماشية 120 ألف، فيها راكور في بارشوك أرير. سيارة ما شاء الله ما فيهاش روتوشات، ما فيهاش صبيغة، السومة ما عطاولوش، رقم لها 06 69 22 21 00. عندنا هذه السيارة ستيبوي سنة 2019، ماشية 2700 كيلومتر. السيارة ما شاء الله نظيفة خاوتي، جديدة كيما راكم تشوفوا فيها في الصور. السومة ما عطاولوش، اللي مهتم يتصل بمولاها، هاو رقم مولاها 07 59 51 64. عندنا هذه السيارة 207 بيضاء اللون سنة 2013، بمحرك 1.4، ماشية 185 ألف، فيها غير بارشوك افو، نحي وركب طونوبيل، العوادة كيما راك تشوف داير عليها خط، أو في الصورة خط الأحمر هذاك، أو معاود بانتورا. السومة ما عطاولوش خاوتي، رقم مولاها 05 52 19 75. عندنا هذه السيارة 207 سنة 2010، هذه متواجدة فيها ضرار، نظيفة بزاف، فيها عوادة على نظافة، ولا راهو يبرز باكسنت ولا بحاجة قدها. اللي مهتم هاو رقم مولاها 06 96 17 53 52. عندنا هذه السيارة 207 بيضاء اللون سنة 2013، بمحرك 1.4، ماشية 185 ألف، فيها غير بارشوك افو، نحي وركب طونوبيل، العوادة كيما راك تشوف داير عليها خط، أو في الصورة خط الأحمر هذاك، أو معاود بانتورا. السومة ما عطاولوش خاوتي، رقم مولاها 05 52 19 75.
عندنا هذه سيارة كليو فراشة سنة 2012، سوداء اللون، ماشية 290,000 بمحرك M.4، مفيهاش العوادة، موتور 10/10، سسبونسي 10/10. سيارة ما شاء الله خاوتي، مولاها راهم عطاولو 114 مليون. ماهيش بعيدة. رقم مولاها 06 62 97 98 61. عندنا هذه سيارة ستيب واي سنة 2018، نظيفة، ماشية 47,000. سيارة ما شاء الله خاوتي، أي سيارة غاز، السومة ما عطاولوش. رقم مولاها 06 61 87 31 51. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة. عندنا هذه سيارة جولف سنة 2001، بيضاء اللون. سيارة ما شاء الله بمحرك M.9 عفوا، سامبل SDI، ما يدخن ما يسخن، كيما نتاع البولو. سيسبونسي ما شاء الله، العوادة من تحت ستيكاج برك، ما كانش الحاجة الكبيرة. مازوت، عطاولو 56 مليون، أي كيما راكم تشوفوا فيها في الصور. رقم مولاها 07 78 10 12 71. عندنا هذه السيارة سيمبل سوداء اللون، لونسيا، ماشية 380,000. لاتوت، فيها تخربيشة في الباب وفلال أريير. السومة ما عطاولوش خاوتي. رقم مولاها 06 75 45 93 24. عندنا هذه سيارة كليو دو دو بورت سنة 1995، موتور إيسونس R9. هذه مولاها راهو 35 مليون يبيع. رقم مولاها 06 61 49 11 76. اللي مهتم يتصل بصاحب السيارة، راهو طالب 35 مليون. عندنا هذه السيارة كليو كلاسيك، لاكولور نتاعها خضراء، ماشي فونسي، سنة 2002. فيها كلش مليح، العوادة قريب فوال شوك ما فيهاش، مولا راهو يبيع ولا يبرز. السومة ما عطاولوش خاوتي. رقم مولاها 05 55 24 41 29. عندنا هذه السيارة سنة 2014، بيضاء اللون، لاتوت، مفرشة، ماشي 91,000. ما فيهاش العوادة، فيها ضربة صغيرة في لابوادكاس، ماشي معاود، وفروة صغيرة في لامان. هذا مكان. موتور 1.3 تاع سوزوكي، بياسها أو متوفر. السومة عطاولو 88. رقم مولاها 07 78 10 12 71. عندنا هذه السيارة أكسنت سنة 2008، لاكولور تاعها قري، ماشية 324,000. فيها شوية عوادة على برا. السيارة ما شاء الله عطاولو 75 مليون. رقم الهاتف تاع مولاها. السيارة راهي سيارة غاز. رقم الهاتف 06 63 27 46 67.